الله عنه رضي الله عنه رضي الله عنه سهيل رضي الله عنه سهيل رضي الله عنه سعد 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 رضي الله عنه سماك رضي الله عنه سفيان رضي الله عنه سراقة رضي الله عنه سراقة رضي الله عنه سليم رضي الله عنه سليم رضي الله عنه سليم رضي الله عنه سليم رضي الله عنه سنان رضي الله عنه سواد رضي الله عنه سواد رضي الله عنه سواد رضي الله عنه شجاع رضي الله عنه شماس رضي الله عنه شريك رضي الله عنه صفوان رضي الله عنه سليم رضي الله عنه سبيل رضي الله عنه سيفي رضي الله عنه وحام رضي الله عنه وحام رضي الله عنه لمرتان رضي الله عنه طفيل سليم رضي الله عنه طفيل رضي الله عنه طفيل رضي الله عنه طفيل رضي الله عنهم عليهم ثناء والهناء وعزة ونور وأضواء تضيء وتلمع صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البرية سيدنا عبد رضي الله عنه عبيدة رضي الله عنه عمير رضي الله عنه عمير رضي الله عنه عبد الله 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 رضي الله عنه رضي الله عنه عقبة رضي الله عنه عقبة رضي الله عنه كاشف رضي الله عنه عامر رضي الله عنه رضي الله عنه رضي الله عنه عثمان رضي الله عنه عمرو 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 رضي الله عنه عامر رضي الله عنه مارد رضي الله عنه عبيد رضي الله عنه عباد رضي الله عنه عبيد رضي الله عنه عبيد رضي الله عنه عبيد رضي الله عنه عبد الرحمن رضي الله عنه عبد الله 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 رضي الله عنه عاصم رضي الله عنه عاصم رضي الله عنه عاصم رضي الله عنه عاصم رضي الله عنه عمير رضي الله عنه عمير رضي الله عنه عمير رضي الله عنه مارد رضي الله عنه عبيد رضي الله عنه عبد الرب رضي الله عنه عبد رضي الله عنه عبد الله رضي الله عنه عبد الله رضي الله عنه عمرو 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 رضي الله عنه عامر رضي الله عنه عامر رضي الله عنه عاصم رضي الله عنه عاصم رضي الله عنه سيد رضي الله عنه سيد رضي الله عنه عبس رضي الله عنه عباد رضي الله عنه عباد رضي الله عنه عبد الله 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 رضي الله عنه جلاني رضي الله عنه تبان رضي الله عنه عقبة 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 رضي الله عنه عدي رضي الله عنه عدية رضي الله عنهم عليهم سرور والفخر والتحفة وجود وإحسان تزيد وترفع صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على المصطفى المختار خير البرية وبسيدنا ونعم رضي الله عنه فاقر رضي الله عنه فروة رضي الله عنه يضام رضي الله عنه قتادة رضي الله عنه وطبة رضي الله عنه قيس رضي الله عنه قيس رضي الله عنه قيس رضي الله عنه كعب رضي الله عنه كعب رضي الله عنه لبنة رضي الله عنه حجاج رضي الله عنه مالك رضي الله عنه مالك رضي الله عنه بدلاد رضي الله عنه مرثد رضي الله عنه مقداد رضي الله عنه مستعين رضي الله عنه مسعود رضي الله عنه معرض رضي الله عنه حاتم رضي الله عنه معين رضي الله عنه مبشر رضي الله عنه محمد رضي الله عنه منذر رضي الله عنه منذر رضي الله عنه مالك رضي الله عنه مالك رضي الله عنه معين رضي الله عنه معتب رضي الله عنه مسعود رضي الله عنه معبد رضي الله عنه معبد رضي الله عنه معاذ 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 رضي الله عنه
مالك رضي الله عنه مالك رضي الله عنه مالك رضي الله عنه مالك رضي الله عنه مسعود رضي الله عنه مسعود رضي الله عنه مسعود رضي الله عنه مسعود رضي الله عنه والمجدد رضي الله عنه وعبد رضي الله عنه وعبد رضي الله عنه وعبد رضي الله عنه والمنذر رضي الله عنه وعبد رضي الله عنه مريد رضي الله عنه خضر رضي الله عنه نعماني رضي الله عنه نعمان رضي الله عنه نعمان رضي الله عنه نعمان رضي الله عنه نعماني رضي الله عنه نعمان رضي الله عنه نعمان رضي الله عنه نعمان رضي الله عنه ونوفل رضي الله عنهم عليهم تحيات وفوز ومنة وفضل وإكرام ترفو وتستعو صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على المصطفى المختار خير البرية وبسيدنا وبواقر رضي الله عنه وعبد رضي الله عنه رضي الله عنه وديع رضي الله عنه رضي الله عنه هاني رضي الله عنه وحين رضي الله عنه هلال رضي الله عنه يزيد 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 رضي الله عنه أبي سنان رضي الله عنه أبي مرثد رضي الله عنه أبي مخشي رضي الله عنه أبي كبشة رضي الله عنه أبي سلمة رضي الله عنه أبي سبرة رضي الله عنه أبي حذيفة رضي الله عنه أبي عقيل رضي الله عنه أبي عائشة رضي الله عنه أبي مريم رضي الله عنه أبي لبابة رضي الله عنه أبي هنة رضي الله عنه أبي حبة رضي الله عنه أبي بيان رضي الله عنه أبي شيخ رضي الله عنه أبي رجان رضي الله عنه أبي طلحة رضي الله عنه أبي الحارث رضي الله عنه أبي أيوب رضي الله عنه أبي حبيب رضي الله عنه أبي قيس رضي الله عنه أبي خلاد رضي الله عنه أبي خالدة رضي الله عنه أبي سلمة رضي الله عنه أبي خزيمة رضي الله عنه أبي قتادة رضي الله عنه أبي داود رضي الله عنه أبي سرية رضي الله عنه أبي حسن رضي الله عنه أبي المسري رضي الله عنه أبي مسعود رضي الله عنهم عليهم سلام والهدايا وبهجة بلا مدام الشمس تجري وتدلع صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على المصطفى المختار خير البرية وبصائر الصحابة أجمعين رضوان الله تعالى عنهم أن تحفظنا من جميع البلايا والشرور وأن تورثنا بقضاء حاجاتنا الفرح والسرور وأن تجعلنا من عبادك الصالحين يوم القضاء والنشور صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله توسلنا ببسم الله وبالهادي رسول الله وكل مجاهد لله بأهل البدر يا الله إلهي سلم الأمة من الآفات والنقمة ومن هم ومن غمة بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله إلهي نجنا بكشي جميع هدية وسر مكائد الإذا والكفر بأهل البدر يا الله إلهي نفس القربى عن الحاسين والعتبى وكل بلية ووباء بأهل البدر يا الله صلاة الله
سلام الله على طه سلام الله على طه رسول الله حمية حصلت وكم من ذلة فصلت وكم من نعمة وصلت بأهل البدر يا الله وكم أغنيت ذا العسر وكم أوليت ذا الفقر وكم أحيت ذا البزر بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله لقد ضاقت على القلب جميع الأرض مع رهبي فأنج من الملاسعب بأهل البدر يا الله سقينا طالب الرفد وجل الخير والسعد وبشر من هدى الأيدي بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله ولا تردوا مع الخيبة بل جعلنا على الطيبة يا ذا العز والهيبة بأهل البدر يا الله فإن تردوا فمناتي بليل جميع حاجاتي يا جال الملمات بأهل البدر يا الله سلام الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله إلهي اغفر وأكرمنا بنيل مطالب منا ودفع مساءة عنا بأهل البدر يا الله إلهي أنت ذو لطف وذو فضل وذو عطف وكم من كربة تنفي بأهل البدر يا الله وصل على النبي البري بلا هد ولا حسد وآل سادة بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي أنت مقصودي
ചൊല്ലുമ്പോൾ ഇഖ്ലാസോടെ നിങ്ങൾ